السلام عليكم جير ايكونوميست ومرحبا بكم من القناة ديالكم الرسمية ايكولاند وعلى الصفحة ديالها الرسمية ايكولاند. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نستأنفو لي فيديو ديالنا وديال الدروس ديالنا بالنسبة لا بريباراسيون ديال لاني 2019-2018 و كنعتذروا انكور اون فوا بالنسبة للغوطار ديال الدروس ديالنا نظرا للظروف خارجة على الإرادة ديالنا. اليوم ان شاء الله كيما وعدتكم غادي يكون دو زيكزارسيس كي سو سوي. ليكزارسيس الاول اللي غادي يكون في هاد لا فيديو هذا غادي يكون ديتايي بالنسبه كاع لي تيب ديال لي زيلاستيسيتي كيلكو سوا ليلاستيسيتي بري ديريكت و ليلاستيسيتي بري كروازي، وبالنسبه ليلاستيسيتي ريفوني ولي كومونتير ديالهم لانتربريتاسيون ديالهم. وان شاء الله لا فيديو كي يسوي هاد لا فيديو هذا غادي يكون هنا ليكريتور ديتاي جلوبال بالنسبه لا كونستيتيوسيون ديال لا سوسيتي. فان شاء الله نبداو الدرس ديالنا باردون اليوم، وتبعوا معايا وراه غادي تفهموا وراه كيتحطوا في لي زيكزامان. فيت اتونسيون ان شاء الله راه غادي تفهموا ان شاء الله. دونك نبداو ليكزارسيس ديالنا. بون فوالا الدرس ديالنا اليوم بيان ليكزارسيس اليوم بالعنوان ديالو لي زيلاستيسيتي. اكزارسيس اللي غادي يكون ان شاء الله كومبلي. داكوغ، انا عارف بلي فهاد لا بيريود هادي كتكونوا ترو شارجي بالنسبه لا بريباراسيون ديالكم. كتكونوا في الانتظار ديال في الاهتمام ديالكم الاول هو تجمعوا ماكسيموم ديال بريباراسيون ديالكم، تكون كونسونطري باش تجمعوا لو ماكسيموم ديال لي بوين في لي زيكزامان، وبطبيعه الحال تكونوا فاهمينهم. دونك هاد ليكزارسيس هذا راه كيكون بوانتي مزيان في لي زيكزامان، وغادي نعطيكم ليسونسيال باش تقدروا تخدموا لي زيلاستيسيتي وتجمعوا فيهم النقاط. راه كيكونوا النقاط ديالهم كيكون الا فهمتي لي زاستيس ديال ليلاستيسيتي مع لي كومونتير ولا لي زانتربريتاسيون ديالهم، راه ان شاء الله ما غاديش تضيع هادوك لي بوين ديالهم. وراه لا بلوبار ديال لي بروف في لا فاكولتي ديالكم ولا في ليكول سوبيريور ديالكم لو سي ان جي راه كيطلبوا هاد لي زيلاستيسيتي في لي زيكزامان. دونك نهضر لكم بعدا على ليلاستيسيتي سا فو دير كوا، وعاد ندوزو ليكزارسيس ديالنا. ليلاستيسيتي راها هي اون فارياسيون ديال لا كونتيتي demandée ديال x ou bien y ou bien quel que soit le symbole utilisé en fonction ديال le prix ديالها ou bien ديال le prix ديال bien واحد اخر ou bien ديال الريفوني ديالنا. داكوغ، كيفاش غادي تحرك لا فارياسيون ديال لا كونتيتي بدلالة en fonction ديال البري ديالها ولا البري ديال ان بيان واحد اخر ou bien le revenu ديالنا. داكوغ، دونك لا فارياسيون tout au long ديال l'intervalle ديال لو طون en fonction ديال هاد لي 3 éléments. البري ديالها لا فارياسيون ديال الكونتيتي بالبري ديالها en fonction tout au long ديال لو طون utilisé. داكوغ، en fonction ديال لو بري ديالها وديال البري ou bien ديال البري ديال ديال لو بيان l'autre bien ou bien le revenu ديالنا. داكوغ، دونك هذا هو لو كونسيبت ديال ليلاستيسيتي. داكوغ، وغادي نشوفو هاد لي 3 تيب اللي قلت لكم دابا في ليكسبليكاسيون بيان في الريزومي ديال ليلاستيسيتي، غادي نشوفوهم كاملين ان شاء الله في هاد لا فيديو ديالنا. دونك وقبل ما ننسى بالنسبه للطلبه الجدد اللي كيشوفوا اللي شافوا هاد لا فيديو هذا، فالتحقوا واشتركوا في القناه باش يستافدوا من لي فيديو الجايين ان شاء الله اللي غادي يكون فيهم لا بريباراسيون كونسونطري باش تكونوا بخير لي زيكزامان ديالكم ان شاء الله. وبالنسبه لي زيتيديون اللي ديجا مشتركين في هاد القناه، مينساوش الدعم ديال القناة، راه قناتكم قبل ما تكون القناة ديال الأستاذ ديالكم.
دونك على بركة الله نبداو l'exercice ديالنا. نعطيكم واحد لا فونكسيون اللي هي انسبيري من ان اكزامان اللي هو راه كان تري بروش je pense les 3 années précédentes, d'accord. Donc soit la fonction suivante. D'accord. La fonction est x est égal R revenu fois prix y au carré sur 2px. Il y a la fonction ديالنا. d'accord. حيت كاينه l'étude ديال la variation ديال هاد la quantité x à travers la variation اللي هي chiffrée, d'accord, اللي كتكون présentée les énoncés ديالها présentés sur un tableau ou bien à travers une fonction اللي هي كتكون sous forme ديال واحد لا فورمول اللي كتجمع ما بين les éléments ديال x, d'accord, ou bien les acteurs اللي كيتحكموا, ou bien les facteurs اللي كيتحكموا في x, و le calcul ديالها كيكون à travers la dérivée, d'accord, la variation des énoncés اللي هما chiffrés في un tableau. يا اما غادي تلقاو هاد لا فونكسيون هادي, و لا بليبار ديال لي زيكزامان ملي كيطلبوا كيحطوا هاد لا فونكسيون هادي اللي كتكون سو فورم ديال فورمول, وكيطلب منك دير لو كالكول ديال كاع لي زيلاستيسيتي, والحل الوحيد ديالنا بالنسبه لهاد لا فونكسيون راه كيكون à travers la dérivée, d'accord. دونك السؤال ديالي اللي كيكون في اللي كيتحط اللي كان في هاد ليكزامان هذا, واللي كيكون سوفون في لي زيكزامان ديالكم. دونك calculer les élasticités بكاع لي تيب ديالهم, واللي كيقول لك calculer les élasticités possibles de cette fonction, d'accord, possible, d'accord. هذا هو المطلوب, travail à faire, d'accord. donc نبداو l'élasticité prix direct, d'accord. l'élasticité prix direct هي l'élasticité ou bien المرونة ou bien la variation ديال x en fonction ديال prix ديال x, d'accord. donc l'écriture mathématique تكتب على الشكل هذا, l'élasticité de x par rapport à prix de x. Donc élasticité prix direct, d'accord. donc élasticité de x, élasticité de x par rapport au prix de x est égal à la dérivée de x par rapport au prix de x fois prix de x sur x, d'accord. هذه هي لا فورمول ديالنا, d'accord. دابا غندير لابليكاسيون ديال هاد لا فورمول هادي, d'accord. applique تبعو معايا وفيت اتونسيون مزيان, راه نعطيكم لاستيوس
détailler comment calculer comment utiliser la dérivée بالنسبة l'élasticité. Faites attention معايا وراه غادي تفهموا ان شاء الله. وانا غادي نمشي en ralenti. Donc l'élasticité de x par rapport au prix de x, ou bien l'élasticité prix direct, est égale. Donc, on dit le dérivé, je vous dis la formule, il y a dérivé de x par rapport au prix de x. Donc, on va dire la formule x que c'est r, le revenu fois le prix de y au carré sur 2px. D'accord? On a dit comme sélection de la formule هذه حيت هي شويه global وشويه difficile باش تيلا تحط تيلا كان البوزيسيون ديال واحد لا فورمول اللي هي اللي هي فاسيل تقدروا تخدموها. داكوغ هذه حطيتها لكم واحد لا ديفيكولتي اللي هي élevé باش تقدروا تخدموا تقريبا لا بلوبار ديال لي فورمول. داكوغ دونك لا ديريفي ديال اكس كلها داكوغ بارابور على البري ديال اكس. هاي اكس غادي نعوضها بهاد لا فالور هادي. هاي اكس داكوغ على ديريفي ديال اكس dérivé ديال x وهاي x و la valeur ديال x est égal r fois le prix ديال y au carré sur 2px. d'accord. donc هي dérivé ديال l'application كنفضل نعوض عن ديال l'application. donc تعويض هي dérivé d'accord ديال اش ديال r fois le prix ديال y au carré sur 2px. هاي x هي هذه x. داكوغ تبين معايا هذه غير اليمون اجوتي باش تفهموا باش ما تكونش عندكم واحد لا بيرتورباسيون في السويفي معايا. داكوغ sur par rapport ou bien par rapport au prix de x ماشي sur. d'accord par rapport au prix de x. dérivé de x par rapport au prix de x fois px sur x. D'accord. Implique l'élasticité de x par rapport au prix de x est égale, ou bien l'élasticité prix direct est égale dérivée de l'hachis كامل par rapport au prix de x. donc prix de x هو الفاريابل هادنا. d'accord. d'accord donc dérivée ديال r fois prix ديال y au carré على 2px. dérivée ديال r fois prix ديال y 2 prix ديال y carré sur 2 prix ديال x. d'accord. donc غنمشي ندير الديريفي حيت بارابور à prix ديال x غنمشي ندير الديريفي ديال p de x. d'accord. donc prix ديال x ou bien p de x. donc dérivé ديال هادشي كامل ديال لا فورمول كامل par rapport à prix ديال x donc هو ناقص موان d'accord r fois prix y carré d'accord sur 2 d'accord sur quoi كملوا la dérivée prix de x carré. d'accord. هذه هي la dérivée ديال x ها هي par rapport au prix ديال x fois prix ديال x sur x. دابا هنا غنفتح اطار كاين اللي يقدر يكون ما فهمهاش. انا غنفتح اطار وغندير لكم كيفاش درت الديريفي ديالها. داكوغ هذا اطار بالنسبه اللي ما فهمش هاد ليطاب هادي. داكوغ هنا قبل ما ندوز لهاد ليطاب هادي
غادي غير ندير واحد غير غنبدل لي بوزيسيون ديال لي زيليمون باش تبان لكم. داكوغ. دونك هنا l'élasticité de x par rapport au prix ديال x est égal. انا مازال ما غنديرش الديريفي. دونك هنايا prix ديال x اللي غندير ليه الديريفي حيت لا ديريفي en fonction ديال prix ديال x. دونك لا فاريابل عندي في المقام لتحت. داكوغ. دونك 1 sur prix ديال x. دونك dérivé ديال 1 sur prix ديال x. داكوغ. ندير واحد ترانسفورماسيون ديال l'écriture mathématique باش تبان لكم. en fait غير le changement ديال position ديال les ingrédients باش ملي تبغيو دوزو ليطاب ديال الديريفي تكون فاسيل. داكوغ. ou bien remarqué. دونك الديريفي ديال واحد على بري ديال اكس مازال ما درت الديريفي، درت غير ترانسفورماسيون، جبدت غير هذا. داكوغ. درت خليتو انتيبوندون على هادشي كامل باش يبان لكم الديريفي. فوا ار ها هي فوا بري ديال ايكغيك او كاري ها هو سور دو ها هي. دونك درت غير استخرجت غير هنايا غير درت غير الاستخراج ديال بري ديال اكس من المقام حيت هو اللي غندير ليه الديريفي. داكوغ. بارابور ا بري ديال اكس. داكوغ. وعاد ندير الاستقرار. فايت اتونسيون من هاد ليطاب هادي حيت عندي لا فاريابل في المقام لتحت. دونك فايت اتونسيون من هاد ليطاب هادي باش ما تغلطوش. دونك الديريفي غادي يكون هو شنو لا فورمول اللي غادي نخدم ديال الديريفي هي شنو هي هذا كله راه اطار. داكوغ. هذا كله راه غير اطار بالنسبه اللي ما فهمش هاد ليطاب هادي. دونك شنو هي لا فورمول ديال لا ديريفي اللي خدمت 1 sur بري ديال x راه ايكيفالون ل 1 sur x والاشتقاق ديال 1 sur x هي موان 1 sur x كاري. داكوغ. واللي هي اللي طبقت هنايا 1 sur p de x كاري موان موان 1 اللي هي مكتبانش هنايا ماتيماتيكمون موان 1 sur p ديال x كاري. داكوغ. اللي هي هادي اللي هي ايكيفالون ديال موان 1 sur x كاري. دونك نكمل من هاد ليطاب هادي. دونك هاد ليطاب هو بيان هاد هاد لو كادر هذا شفتو غير بالنسبه اللي ما فهمش هاد ليطاب هادي. داكوغ. دونك اون باس او بيان جو باس ليطاب كيسوي هاد ليطاب هادي. دونك انا ساليت لا ديريفي ديالي. دونك l'élasticité de x par rapport au prix de x ou bien l'élasticité prix de x ou bien l'élasticité prix direct. عقلوا هاد les éléments كلهم qui sont des synonymes un même concept. D'accord. Donc c'est les dérivés d'y. Donc moins r fois prix de y carré sur 2 prix de x carré. D'accord. Fois prix de x. D'accord. Sur x. x غنخليها هكذا انكونيو غنعوضها بلا فالور ديالها اللي هي هادي. هاي x est égal x راه عندي راه x راه فونكسيون. دونك نعوض لا فالور ديال لا فونكسيون بين لا فورمول ديال لا فونكسيون نعوضها ما نخليهاش انكونيو هكذا. حيت الا خليتها انكونيو ميمكنش ليا نحسبها وميمكنش ليا نلقى لا فالور ديفينيتيف ديال l'élasticité بري ديريكت. دونك x لا فالور ديالها هي r
دونك بري ديال اكس على اكس. داكوغ، ها هي لا فالور، ها هي اكس، ندير اونتر بارونتيز بري ديال يكغيك sur 2 prix ديال x. d'accord. donc عندي هنايا l'élasticité de x par rapport à prix ديال x est égal moins r fois prix ديال y carré sur 2 prix ديال x carré fois prix ديال x sur r fois عندي sur r fois prix ديال y carré. وعندي deuxième rapport اللي هو عندي deuxième rapport يعني prix ديال x sur r على prix ديال y carré sur 2bx. d'accord. donc عندي كسر تحت من كسر. d'accord. donc شنو هي ليطاب كي تسوي؟ donc est égal هنايا عندي بزاف ديال ليزانغريديون مازال ما كملش الحساب، ولكن غندير واحد ليطاب غادي تبان ليا ليطاب سويفونت. داكوغ. دونك هي موان r fois prix ديال y carré sur 2 prix ديال x carré fois prix ديال x. ها هي كسر بلوس كسر a على b على c هي a fois c على b. دونك هاد prix ديال x fois l'inverse ديال هاد الكسر هذا. داكوغ. دونك عندي فوا المقلوب و بيان لانفيرس ديال هاد الرابور هذا. دونك بري ديال اكس فوا دو بري ديال اكس، قلبت هاد الكسر هذا قلبتو. داكوغ. فوا دو بري ديال اكس سور ار. وهذه راه هي لا سول مانيير باش نقدر نكمل الكالكول ديالي. داكوغ. عقلو هادي راه لا سول مانيير. داكوغ. بالنسبه لهاد لي فونكسيون ديال دوموند بحال هكذا كيكون لو كالكول ديالهم اترافير لا ديريفي. دونك سور ار بري ديال y كاري. دونك وانا كندير الديتاي، كندير الكالكول اون ديتاي، كنفتح لي كادر بحال هكذا ونفكركم بالقواعد، و اون ميم طون هكذاك اللي ما فهمش ان ايتاب سويفونت ولا اللي ما فهمش ان اليمون يخلي ليا لي كيسيون ديالو سور كومونتير. داكوغ. دونك الريزولطا ديالي حتى لهنايا في هاد ليطاب هي موان ار fois prix ديال y carré sur 2 prix ديال x carré fois prix ديال x fois 2 prix ديال x. جبتها من هنا حيت ضربت المقلوب على r prix ديال y carré. داكوغ. دونك حتى لهنا غادي تسولني غتقول لي فين هي لا فالور ديفينيتيف، يعني غتبان لكم صعيبه هنا في هاد ليطاب. غتقول لي كي غنديرو نخرجو لا فالور ديفينيتيف وعندنا كاع les éléments bien les ingrédients ديال الريزولتا كلهم sont des inconnus. d'accord. donc هنايا الى لاحظتوا موان ار، هنا عندي ار في المقام دونك غتختزل. داكوغ. انا اختزلت واحد ليليمون. داكوغ. نكمل. عندي هنايا بري ديال y كاري، وعندي هنا في المقام بري ديال y كاري، دونك غادي تختزل تا هو. داكوغ. درت ليه الاختزال. دونك نكمل. بري ديال x فوا 2 بري ديال x. دونك بري ديال x فوا بري ديال x هي بري ديال x كاري، هما غادي تختزلو مع البري ديال x كاري. بقات ليا بقاو ليا دو شيفر اللي هو 2 الفوق و 2 لتحت، دونك غادي تختزلو 2 سور 2 غادي تختزلو. داكوغ. واش تبقى ليا هي موان هنايا مع ان، حيت قد خرج ليا قد المقام، قد البسط قد المقام باردون.
Donc وهي واحد. Donc un élément sur le même élément équivalent معه est égal à واحد. D'accord. Donc واحد fois moins هي moins 1. D'accord. Donc l'élasticité كما قلت لكم هنا l'élasticité, le résultat définitif de l'élasticité de x par rapport au prix de x est égal à moins 1. D'accord. Donc il y a le résultat définitif de la question de le calcul de l'élasticité prix direct. D'accord. Donc il y a le résultat définitif de là. Donc l'élasticité prix direct de x est égal à moins 1. D'accord. D'accord. Donc d'abord on le commentaire plus l'interprétation. D'accord. الضروري حيت ça sert à rien انك دير un résultat sans commentaire ou bien sans interprétation ديال هذاك le chiffre اللي خرج لك. D'accord. quel que soit le chiffre راه عنده واحد الدلاله وعنده واحد الانتربريتاسيون اللي خاصك تكون عارفها. D'accord. Donc le commentaire عندنا غنديرو غنبداو بهاد ليطاب هادي و بيان بهاد ليكسبرسيون هذا. عندنا l'élasticité de x prix direct ou bien l'élasticité de x par rapport au prix de x est égal à moins 1 implique أن القيمة المطلقة ديال هاد l'élasticité هادي est égal à quoi؟ est égal à 1. وكندخل حيت القيمة المطلقة ديال l'élasticité هي moins 1. دونك هنايا القيمة المطلقة بحال غندخل على moins 1. داكوغ. القيمة المطلقة ديال moins 1 هي 1. داكوغ. implique commentaire دابا commentaire هو الأول هو que on a une élasticité unitaire. Ou bien عندنا واحد لا demande اللي هي élastique. D'accord. Ou bien demande ou bien variation مالهم élastique. D'accord. Plus d'abord ندوزو l'interprétation. عندنا la valeur absolue de l'élasticité هي 1. donc l'élasticité unitaire اشنو كتعني هاد l'élasticité unitaire ou bien التفسير ديالها ou bien l'interprétation ديالها pardon هي la variation ou bien la quantité de x varie dans les mêmes proportions de quoi? De la variation de prix. La quantité de x varie dans les mêmes proportions de la variation de prix, ou bien que la variation de prix, quand vous voulez. La quantité de x varie كتغير
تناسبيا dans les mêmes proportions que bien de la variation de prix ديالها. d'accord. يعني par exemple البري كيتحرك نعطيكم ان سيما ديالها باش يكون عندكم واحد ليماج اللي هي كلير بالنسبه لهاد الانتربريتاسيون اللي درت لكم. باغ اكزومبل يعني كيتحرك لو بري كيكون على فارياسيون ديال البري باغ اكزومبل 2 l'augmentation ديال البري ديال x هو 2 لا كونتيتي la variation ديال لا كونتيتي كتنقص باغ اكزومبل ب une seule unité ولا 2 unités ولا 3 unités كتحرك دون لي ميم بروبورسيون. دابا ندير لكم الشيما باش يكون عندكم واحد ليماج كلير بالنسبه لهاد l'interprétation هذه. donc x, la demande x par rapport à la variation du prix de x. D'accord. La fonction de la demande qui est décroissante en fonction du prix, en fonction de l'augmentation du prix. C'est évident. D'accord. Donc le cas les mêmes proportions, la variation de la quantité qui est dans les mêmes proportions que la variation du prix. donc la fonction de x que je connais là الشكل هذا على هذا الشكل هذا. d'accord. donc supposons ناخذ هذه النقطه هذه اللي هي a نديروا الاسقاط ديالها على البري. d'accord. donc supposons que هنا par exemple هنايا supposons que 1. d'accord. la quantité de x il y a 1 et demi. d'accord. هنا تزاد le prix. d'accord. تزاد le prix par exemple هنايا ولا 2 نديروا الاسقاط على la variation ديال البري هي 1. donc la variation ديال البري هي 1 و البري ou bien le nouveau prix ديالنا هو 2. d'accord. هو 2. donc la variation بحال باش دار l'augmentation prix ب 1. d'accord. donc نديروا الاسقاط ديال البري est égal à 2 في لا فونكسيون ديالنا واش عطينا واحد لا كونتيتي اللي هي 1. d'accord. donc la variation ديال prix, la valeur de la variation du prix proche que la valeur de la variation de la quantité. d'accord. هنا نديرو l'élimination ديال l'explication بلي chiffres نمشيو غير l'explication sémantiquement. d'accord. donc شوف à la variation ديال prix ها هي قد la variation بالتقريب environ proportionnellement. d'accord. بالتناسب قريبه بالتناسب. d'accord. بحال la variation ديال x بالتناسب هي schématiquement. d'accord. donc la variation la quantité de x varie dans les mêmes proportions que la variation ديال prix. ملي كيتحرك البري كيطلع لا كونتيتي كيطلع شويه، لا كونتيتي حتى هي كتهبط شويه، كيطلع بزاف لا كونتيتي كتطلع بزاف. داكوغ. وكاين عندنا واحد الحالات بزاف باغ اكزومبل لا كونتيتي ديال اكس لا فارياسيون ديال لا كونتيتي ديال اكس هي سونسيبل بزاف، حساسه. بحال باغ اكزومبل لوغمونطاسيون ديال البري كيتحرك شويه، مثلا كيتحرك غير نبقاو في هذا ليكزومبل هذا كيتحرك غير ب 1، كيدير واحد لوغمونطاسيون ب 1 داكوغ كيولي 2. الشيما كتكون على هذا الشكل هذا، كتكون تقريبا عموديه وهي ماشي عموديه، كتكون على هذا الشكل هذا. دونك
ملي كيدير lorsque le prix augmente ب1 la quantité كدير واحد لاباس اللي هي تري الفي وحاده كتكون تقريبا البري تحرك ب1 لا كونتيتي غتحرك ب5 يونيتي ولا 6 داكوغ اللي كنسميوها الاستيسيتي فورت داكوغ. ولا بغيتو ندير معكم هاد لي كا ديفيرونت ديال لي زيلاستيسيتي راه لي كا لي كا ديال لا ميم الاستيسيتي راه نديرو معكم بحال باغ اكزومبل في ميم في ميم الاستيسيتي باردون باغ اكزومبل ديال الاستيسيتي بري ديريكت راه فيها تقريبا 4 كا بالنسبه la force ديال la variation ديالها par rapport à le prix d'accord. نتمنى تكونوا فهمتوا l'interprétation ديال les cas ديال l'élasticité d'accord. donc دابا ندوز l'élasticité prix croisé d'accord. حيت السؤال الا بغيتو عاقلين السؤال شنو قلت لكم هنايا الا بغيتو عاقلين السؤال هو calculer les élasticités possibles d'accord. donc l'élasticité de l'élasticité de x par rapport au prix de y est égale dérivée de x par rapport au prix de y par rapport au prix de y fois prix de y sur x d'accord. donc ندير le remplacement هنا ولا التعويض l'élasticité de x par rapport au prix de y هذه هي l'élasticité prix croisé d'accord. l'élasticité prix croisé هي هذه داكوغ. ملي كندير l'élasticité ديال واحد لا دوموند ديال ان بيان quelconque par rapport à le prix de l'autre bien d'accord. donc dérivée ديال par rapport au prix de y dérivée ديال r fois prix ديال y d'accord. نشوفو هنا لا فونكسيون prix ديال y carré prix ديال y carré sur 2 prix ديال x d'accord. داكوغ. دونك هذا هي الميكانيزم ديال الديريفي ديالنا اللي في هاد ليليمون هذا داكوغ. نكمل لا فورمول ديالي بري ديال y سور x نعوض x هي هادي نيت r فوا بري ديال y كاري سور كسر في كسر دو بري ديال x داكوغ. بري ديال x l'élasticité prix croisé l'élasticité de x par rapport au prix de y donc ندير dérivé هنايا donc dérivé par rapport au prix de y donc البري ديال y عندنا في لو كا اللي هي سامبل الفوق دونك البري ديال y كاري هو اللي غندير ليه اشتقاق دونك البري ديال y كاري كيما كتعرفوا هو ليكيفالون ديال x كاري دونك لا ديريفي ديال x كاري هي 2x دونك الديريفي ديال البري ديال y كاري هي 2 P de y carré fois r هاهي r ما نقربش ليها داكوغ. دونك غنمشي ندير الاشتقاق حيت عندي غير بارابور البري ديال y دونك r فوا البري ديال y كاري سي 2 بري ديال x دونك غندير الاشتقاق ديالي غير في البري ديال y كاري دونك 2 بري ديال y كاري فوا r سور 2 بري ديال x مشيت درت الاشتقاق غير البري ديال y. نكمل لا فورمول ديالي بري ديال y sur r d'accord fois prix de y carré sur 2 prix de x d'accord. هنا درت الاشتقاق وهنا كملت لا فورمول ديالي وعوضت ب x عوضت القيمه ديال لا دوموند x d'accord.
تكون لا باج واضحة و ليكريتور واضحة. داكوغ، هنايا كملت لا ديريفا ديالي، كملت التعويض بالنسبة لإكس، غادي نكمل لو كالكول ديالي. داكوغ، دونك هنا عندي أنا ميمكنش ليا نختزل، هنا عندي كسر على كسر، دونك نضرب في المقلوب باش نختزل الكتابة، ومن بعد غادي تبان ليا ليطاب لي غندير. دونك بخي ديال جوج بخي ديال إيكغيك فوا ار سور دو بخي ديال إكس نضرب في المقلوب بخي ديال إيكغيك نضربو في المقلوب ديال الكسر. دونك عندي بخي ديال إيكغيك على كسر، بخي ديال إيكغيك فوا المقلوب ديال داك الكسر، بخي ديال إيكغيك فوا دو بخي ديال إكس على ار بخي ديال إيكغيك كاري. داكوغ، l'élasticité bien sûr de x par rapport au prix de y. Donc هنا عندي هاد l'élément فوا هاد l'élément فوا هاد l'élément. داكوغ، بحال عندي هذا كله سور هذا كله، يعني من حقي نختزل شي حاجة من هنا هنايا مع شي حاجة هنا، ماشي من حقي حيت عندي كاع l'élément بيناتهم ولا entre le fois فوا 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 فوا. دونك هنا غادي يبان لي الاختزال، دونك نبدا الاختزال من الاول. عندي دو سور دو بخي ديال إيكغيك هي بخي ديال إيكغيك فوا هي بخي ديال إيكغيك، دونك بخي ديال إيكغيك كاري ياك. دونك ها هي بخي ديال إيكغيك كاري هي هنا، وها هي بخي ديال إيكغيك كاري تختزل مع هادي غيمشيو. داكوغ، دونك نكمل ار سور ار، هي ار هنا. داكوغ، عندي نكمل بخي ديال إكس مع بخي ديال إكس، باش بقى لي غير هاد دو لي كاين هنايا. داكوغ، دونك l'élasticité de x prix de y est égale à quoi؟ باش هاد لي زيليمون كاملين بقات لي غير est égale à 2. داكوغ، est égale à 2. داكوغ، دابا ندير لو كومونتير. عندنا هنايا القيمة المطلقة ديال l'élasticité كبر قطعة من واحد، دونك اون هذا الكومونتير اون اون élasticité forte قوية. داكوغ، l'interprétation plus هي l'interprétation هنايا، هادي هي l'interprétation. داكوغ، اللي غندير دابا l'interprétation la quantité هذا كومونتير ها هو، ندير سلاش هنا باش نوريكم. هذا كومونتير كتوصف هذيك l'élasticité لو تيب ديالها. داكوغ، لو تيب ديال l'élasticité، وهذا l'interprétation. لا كونتيتي هنايا دو اكس varie ne varie pas bien la quantité de x varie ماشي dans les mêmes proportions. دابا في هاد الحالة هنا plus proportionnellement حيت فورت القيمة المطلقة ديالها جوج كبر من واحد. ديما كنقارن ليلاستيسيتي بواحد. داكوغ، القيمة المطلقة ديالها كبر من واحد، دونك حيت هي إيتيكال على دو، لا فالور ديفينيتيف إيتيكال على دو، دونك لا كونتيتي دو إكس فاري بلوس بروبورسيونيلمون d'accord, plus proportionnellement que la variation du prix du Y. D'accord. Je ne vais pas dire le prix, je vais dire le prix croisé. D'accord.
داكوغ. هادي بالنسبة للانتربريتاسيون ديال ليلاستيسيتي بري كروازي. الوغ هنا من هنا غادي تجيب واحد هذاك الاستنتاج ديال ديك لا كيسيون اللي كيقولوا لكم quelle est la relation entre les deux biens, ou bien la relation entre les biens, ou bien le lien entre les biens, d'accord, la relation بين هذوك les deux biens. هنا غنعطيكم القاعدة باش كتجبدوا هذيك لا relation ديالهم، d'accord. دونك عندنا l'élasticité de x prix ديال y est égal à 2. D'accord, donc 2 أكبر قطعة من الصفر supérieur strictement à 0. Donc من هنايا donc le bien x et y ce sont des biens مالهم concurrents. داكوغ. علاش كونكيرون؟ استنتجها من هنا. الا كان العكس، الا كان النتيجه اللي خرجت لكم في ليلاستيسيتي بري كروازي صار قطعا من الصفر، دونك لي دو بيان سون دي بيان كومبليمون او بيان سبستيتيو. داكوغ. دونك هنايا علاش ملي خرجت لي اكبر قطعه من الصفر لا ريلاسيون بيناتهم متنافسين؟ علاش اكبر قطعه من الصفر؟ دونك لا فارياسيون ديال بري ديال اكس كتزاد ولا كتنقص؟ كتزاد حيت خرجت ليا 2. داكوغ. لوغمونطاسيون ديال بري ديال ايكغيك كتزاد ليا 2، كتزاد لا فارياسيون ديال لا دوموند اكس. داكوغ. باغ اكزومبل طلع البري ديال واحد البيان واحد اخر، كنتخلى عليه وكنمشي بلاص ما ناخد هذاك لو بيان اللي هو البري ديال ايكغيك، كنمشي كنعوض هادوك لي كونتيتي ديال ايكغيك، كنزيدهم بالكونتيتي ديال اكس. داكوغ. باغ اكزومبل في الكافي تي، دو بيان كافي و تي. باغ اكزومبل طلع لو بري ديال لو تي، ما غناخدش انا لو تي، سوسون دي بيان، غناخدش انا لو تي، غنمشي غنعوضو هداك الثمن اللي غنشري بيه في بلاصه ما نشري بيه لو تي، بلاصه ما نشري بيه لو تي غنمشي وغنشري لو كافي اللي هي رخيصه عليه وممكن تعوض هداك لو تي. داكوغ. هاد ممكن تعوضو هي منين جات لا كونكورونس بين هاد لي دو بيان. وعاوتاني حاجه اخرى منين جات هاد لا كونكورونس هي منين طلع لو بري ديال البيان ديال لو تي ومشيت شريت، خليت البيان ايكغيك ومشيت شريت بلاصه ما نشري بيان ايكغيك اللي هو لو تي، مشيت شريت البيان اكس اللي هو لو كافي. داكوغ. نتمنى تكون وصلتكم البرانسيب ديال لا ريلاسيون ديال اونتر لي دو بيان. داكوغ. دونك هنايا نكمل لكم لا تخوازيام تيب ديال ليلاستيسيتي اللي هي ليلاستيسيتي دو اكس بارابور على الريفونو. داكوغ. دونك هي الديريفي ديال اكس بارابور revenu fois revenu à la x. D'accord, il y a l'élasticité de x par rapport à revenu est égale à quoi? Dérivé de r fois prix de y carré sur 2 prix de x sur par rapport à revenu, pardon. Par rapport au revenu, هنايا كنحسبو l'élasticité revenu. D'accord. Donc هي x fois revenu à la x. D'accord. Donc l'élasticité de x par rapport au revenu est égal. دابا غندير الاشتقاق بالنسبة ل r، بحيث par rapport à r عندي في لو كا سامبل الفوق، في المقام الفوق. داكوغ. ماشي في البسط الفوق، باردون. دونك الاشتقاق ديال ار بحال الاشتقاق ديال اكس، الاشتقاق ديال اكس هي واحد، الاشتقاق ديال ار واحد. دونك مشات ار واحد فوا بري ديال ايكغيك كاري، دونك هي البري ديال ايكغيك كاري سور بري ديال اكس سور 2 بري ديال اكس.
فوا ار، ونعوض هنايا اكس القيمة ديالها هي ار فوا بري ديال ايكغيك كاري سور دو بري ديال اكس. D'accord? Donc, implique l'élasticité de x par rapport au revenu est égal à prix de y carré sur 2 prix de x fois r. دابا ديما خرج ليا أغلبية لو كا كيخرج ليا كسر على كسر. داكوغ؟ دونك r مضروب في الكسر التحتاني، r مضروب في المقلوب ديال الكسر التحتاني، دونك جوج r فوا 2 px sur r فوا prix ديال y كاري. داكوغ، دابا ندوز للمرحلة ديال الاختزال باش تبقى لي، حيت ضروري خصو يبقى ليا ان شيفر في ليلاستيسيتي. دونك بري ديال إيكغيك نبدا به، نبدا من الأول، من البرومي، من البرومي، من لا تيت ديال لا ليني اغوش. دونك بري ديال إيكغيك كاري مشات مع بري ديال إيكغيك كاري، ار مشات مع ار، و 2 بي اكس مشات مع 2 بي اكس. دونك قد البسط قد المقام، دونك مبقى ليا والو هنايا، دونك واحد ماشي زيرو، مبقى ليا والو كتعني واحد، مبقى ليا والو في الاختزال كتعني واحد. دونك l'élasticité de x par rapport au revenu est égale à 1. D'accord? دونك القيمة المطلقة ديال l'élasticité كتساوي واحد. دونك الكومونتير، دابا ندوز للكومونتير. داكوغ، دونك هاد لا ليني مع l'élasticité بغي كروازي، نتمنى تكون واضح بالنسبة لكم. دونك هاد لاكاز هادي بالنسبة l'élasticité revenu. D'accord? Donc le commentaire, le même commentaire, élasticité unitaire. D'accord? هذا commentaire. بالنسبة للانتربريتاسيون، إلا بقيتو عاقلين أنايا راه عندي نفس الريزولتا. القيمة المطلقة كتساوي واحد، وهنا عندي القيمة المطلقة l'élasticité revenu كتساوي واحد. هنا القيمة المطلقة ديال l'élasticité بري ديريكت كتساوي واحد، وهنا القيمة المطلقة ديال l'élasticité revenu كتساوي واحد. دونك راه غيكون الميم انتربريتاسيون، نفس التفسير. لا كونتيتي دو x varie dans les mêmes proportions que la variation du revenu. D'accord? Donc نعاود نكتبها هنايا، la variation de x voilà, varie dans les mêmes proportions que la variation du revenu. D'accord? هذا هو l'interprétation. دونك حتى لهنا راه نكونو خدمنا. نتمنى تكون كاع لاباج باينة بالنسبة ليكم، ويكون ليكسبليكاسيون داز كلير وواضح ومفهوم ان شاء الله. دونك حتى لهنا راه درنا كاع لي 3 كا ديال l'élasticité دو لا دوموند. داكوغ، وراه بوسيبل تلقاو، راه ماشي ممكن تلقاو غير اكس. باغ اكزومبل هاد لا فونكسيون هادي انايا كتبت اكس، راه بوسيبل انايا في هاد لا فونكسيون هادي كتبت اكس، راه بوسيبل انكم تلقاو كيو. داكوغ، اللي هي اختصار لا كونتيتي. داكوغ، ممكن تلقاو كيو، ممكن تلقاو اكس. دونك حتى لهنا غنكونو خدمنا كاع لي كا، لي 3 كا ديال l'élasticité de la demande. D'accord? بالكومونتير ديالهم à travers la dérivée. lorsque في l'examen ديالكم كتكون une fonction ماشي ان طابلو اللي غتخرجوا منه دي شيفر وغتحسبوا لا فارياسيون دون مانيير اللي هي سامبل و ديريكت. لا، دابا اترافير عن طريق الشيغار او بيان لا ديريفي، وقدرنا نحسبوا ودرنا لو كالكول ديال l'élasticité بري ديريكت و l'élasticité بري كروازي و l'élasticité ريفونو، وبلو كومونتير ديالهم و الانتربريتاسيون ديالهم وحتى الشيما ديالهم. وما
ما تضيعوش سميتو لو ريغار ديال هاد لا فيديو هذا. راه تقريبا كيكونوا لي نوت ما بين 4 نوت حتى ل 5 نوت، وعلى حساب لو بروف بيان لا بروف ديالكم، وتقدر تكون بلوز الفي على هاد لا نوت اللي قلت لكم. دونك راه مهمين و تري امبورطون في ليكزامان ديالكم، ما تستهنوش بيهم. وهما لي نوت ديالهم كيكونوا دي نوت اللي هما مضمونين في ليكزامان. خصك غير تعرف تتعامل معاهم في لو كالكول وتعطي الريزولطا اللي جوست، ومعها اكومبانيي ديال لو كومونتير و لانتربريتاسيون ديالها، باش يعطيك لا بروف يكون واحد لامبرسيون ديال لو ريسبي بالنسبه للبروف، ويعطيك لا نوت كومبليت ديالك. ان شاء الله هذا كان لا فيديو ديتايي كيف ما طلبتو في لاباج ديالنا اوفيسيال في الفيسبوك ايكولاند. طلبتو دي زيكزارسيس من انسبيري من ليكزامان اللي هما يكونوا ديتايي، وانا لبيت لكم الطلب ديالكم. دونك نتوما متنساوش تدعموا القناه ديالكم. الا عجبكم لا فيديو ما تنساوش لي لايك، ما تنساوش انفيتيو لي زامي ديالكم اللي مازال ما مدخرتش في لاشين ايكولاند. دونك ان شاء الله في لا فيديو الجاي اللي غادي يكون دومان ou bien après quelques heures بالنسبة للاس 4 واللي غادي يكون على l'écriture détaillée و global ديال في لو جورنال ديال لا constitution de la société، اللي كيكون عليها هي une importante note في l'examen، وكتكون ديما محطوطة في l'examen. دونك نتمنى لكم خير ان شاء الله بالنسبه لهذا الموديول ديال لا ميكرو ايكونومي اس 2. وإلا كنتو مازال باغيين بالنسبه لهاد لي سوكا اللي كيكونوا في لو كالكول ديال لا سيستم بري ديريكت و بيان كروازومي ريفوني، هاد لي سوكا اش كنقصد بلي سوكا يعني دي كا اللي هما وسط واحد لو كا. باغ اكزومبل ليلاستيسيتي بري ديريكت، لاستيسيتي بري ديريكت فيها تقريبا 4 كا ou bien 4 sortes، يعني ça reflète 4 résultats اللي عندهم bien sûr 4 schémas، وكل résultat وعندها l'interprétation ديالها وعندها لو شيما ديالها، ولكن لا بلوبار راك تكون هاد لانتربريتاسيون هادي. الا كنتو بغيتو هادوك لي سوكا و كاع لي شيما كاملين الريزولطا ديالهم كاملين، فخليهم ليا في لي كومونتير ورا نخدم معاكم ان شاء الله. بالنسبه لا فيديو الجاي اللي غادي يكون وراه ليكريتور ديال لا كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي، اللي بالنسبه لو موديول ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي اس 4. من وراء هادشي غادي يكون لا فيديو على سور بلوس، وغادي يكون جلوبال و ديتايي بالنسبه لا ميكرو ايكونومي اس 2. دونك ما تنساوناش مصالح الدعاء كيف ما قلت لكم. الا كنتي اول مره تشوف هاد لا فيديو تدخل لهاد القناه هادي، ما تنساش تشارك باش تشوف لي فيديو اللي غيكونوا ديال لا بريباراسيون اللي غيكونوا في هاد لا بيريود ان شاء الله. وإلا كنتي ديجا انسكريفي ديجا ابوني في هاد لاشين، متنساش لو لايك وتانفيتي لي زامي ديالك. كان معكم وما تنساوش قبل ما نسالي لا فيديو اللي هو عنده واحد لو بوزوان او بيان عنده واحد لو مونك، لقى راسو بانه ما بقاش لا ديوغي بزاف بوندون في لا بريباراسيون، ولا لقى دي بروبليم اللي هما غاف بالنسبه ليه، وبغى اون بريباراسيون اللي هي كونسونطري، وبغى لي سيونس كونسونطري
quelle que soit la microéconomie, la comptabilité généraliste, la macroéconomie, la comptabilité des sociétés بالنسبة للإسكات le contrôle de gestion بالنسبة للS6. فأنا راه ديسپونيبل، غير يتواصل معايا في النيميرو دو التليفون ديالي، راه فيه الواتساب ديالي، يتواصل معايا ونعطيه كاع لو ديتاي بالنسبة لهاد لي سيونس هادو، باش اللي بغا نخدم معاه دون فاسون كونسونطري على حساب المدة اللي بقات ليكزامان ديالو، ويهضر معايا اون بريفي في النيميرو ديالي. راني ديسپونيبل quel que soit par appel téléphone ou bien WhatsApp. راني ديسپونيبل، وراه جو مو ديبلاس بالنسبة لا زون غابة صالح تمارا، باش ندير معاه لو بلو بوسيبل باش يفاليدي افيك مونسيون ان شاء الله. وراه كانوا معايا بزاف ديال لي ستوديون بوندون هاد لاني وبوندون لي زاني بريسيدون، une grande expérience ou valide avec une bonne note ou avec une mention. فاللي يحتاجني راه في النيميرو ديالي كاين لتحت كيما قلت لكم. كان معكم نادر بروف دي كورس سوتيان. سلام.